حبيتي تجمعي مبلغ صغير من 1000 فرنك، ابداي معايا هذا التحدي. شوفي معايا اخر الفيديو نعتلك كيفاه تبداي، كيفاه توصلي 1,300,000 في عام وانتي بالصرف فقط. سلام البنات، فيديو جديد اليوم راح نبدو فيه تحدي، راح نبدو شوية في الخدمة. حكينا ياسر هواي، حكيت معاك على تغيير العقلية وكيفاه تبدلي. كل مرة ندلك astuce تبدلي بها عقليتك. حكيت لك بعض التجارب تاعي، لكن راح نبدا معاك الان. حكينا اخر مرة على الحصالات، راح نبدا معاك تحدي. خي قلت لكم راح تبدو بحاجة صغيرة، لازم تبداي بالصغير. لا كنتي jamais بديتي، لا كنتي مالفه، كنتي قاعدة في الدار وما عندكش دراهم كبيرة من تجيبيهم، هذا التحدي ينقص عليك، هذا التحدي يفرحك. شوفوا التحدي هذا ساهل خلاص، يبدا بداية تاع الأسبوع باش ما تخربطيش. تحكمي الأسبوع تاعك تكتبي كيما كاتبة أنا، كل بداية أسبوع اليوم الأول هو 1000، اليوم الثاني 20 دينار، اليوم الثالث 30 دينار، 40 دينار، اليوم الرابع 50 دينار، 60 دينار و70 دينار في آخر يوم اللي هو الجمعة. supposons بديتي باثنين، بالنسبة لك الاثنين هو أول يوم. أنا ما ننصحكش، ننصحكم تبدو بالسبت باش ما تخربطوش في الحساب. شوفوا معايا هذا الصرف الرقيق قداه يوصلك للدراهم، يوصلك 28,000. لا حبيتي لهنا تزيدي 1000 لهنا و1000 لهنا، تبدي بال2000 وتحفزتي تقدري توصلي 30,000. أنا ننصحك لا كنتي jamais درتي دراهم، وحكيت لك في الأسباب تاع الفشل تاع الحصالات إنه ما عندكش دراهم. تحدي هذا تاع ناس ما عندهاش دراهم، معناها ناس على قد حالها، معناها مرأة قاعدة في المنزل حاصلة، حابة تبدأ، حابة تدير حتى حاجة قليلة. صدقوني مليون بالنسبة لإنسان قاعدة في الدار، راجلها عقد حاله وهي عقد حالها، تشري به pétrin ولا تفرح به روحها ولا تسبغ به دارها ولا تعدل به سناها ولا تدير أي حاجة أو إنجاز ما تحقروشه وما تسمعوا حتى الواحد. OK، قلت لكم توصل 28,000 اللي هي 280 دينار جزائري. شوفي في الشهر توصل لك 112,000. هذا الشهر وفيه ربعة، شوفوا البنات الشهر وفيه 4.5، هذوك نحسب لكم بالأسابيع أو قادر يكون أكثر المبلغ كي تحسبي 4 شهر فيه 4.5، 4 أسابيع وأيامات هكا. لكن خلينا في 1,300,000، قادر يوصل حتى 1,500,000. هذا مبلغ جد محترم من البنات. شوفوا هذا باش تبدي 1000 2000 3000 قادرة تجيبها، قادرة تجيبها. بالنسبة شوفي كاينة تحديات تاع 10,000 و5000 و20000 و50000 و200000 و100000، لكن أنا هنا راح نبدأ من الصفر. هذا بالنسبة لنا صفر. وكاين تحدي آخر جميل جدا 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 ممكن نتقاسموا معاكم المرة الجاية. هنا راح نبدأ معاكم الواقع، هنا الواقع ما نكذبوش على بعضنا. نعم الناس اللي تسمع فيا راي كاينة ناس، يا ناس كاينة ناس صدقوني كي تلقى 1000 تفرح بها. نعم بالنسبة للناس اللي معتمدة غير على الراجل والراجل يكون على قد حاله راهي تفرح بال1000، كاينة ولا ما كانش؟ إذا ركزي معايا في التحدي هذا، قادرة تعمليه. شوفي مثلا تسحقي انتي basket ليك انتي ولا لولدك وانتي معدمة، نحكي هكا بالطرف بالالفين هذيك تعاونك ماماك، يعاونك خوك، تجي مع عند راجلك، ديري. كاينه ناس عم بالكم باعوا حتى القراعي تاع البلاستيك، لموا الخبز شيحوه وباعوه معايا هكا، تعاوني روحك. 100,000 واحد ما مدها لك. بالنسبة للناس اللي حابة تجرب وحابة تبدأ وعندها ديك الحافز تاع الحصالات وكل مرة تفشل وهيك، هذا تحدي مليح. دركي تلقي روحك انت لميتي 28,000 ولميتي في الشهر 100,000، صبرتي تعلمتي الصبر و même temps فرحتي بالانجاز تاعك. وشي نقول لكم حاجة، c'est pas la peine تحطوها في حصاله مقفولة وتبقوا à chaque fois طول الاولى، حطها قدامك الصرفات كي يتلموا اقلبيهم 30,000 اقلبيهم 50,000 et cetera. هذه نصيحتي لكم. هذا تحدي جد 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 بسيط، نتمنى يكون عجبكم، طبقوه معايا، حفزوني. اللي راح يبدا معايا يقول لي في التعليقات راح نبدا معاك، انا عجبني خلاص، قادرة تشري به حويجات ليك، قادرة تزيني به دارك، هديه وبينك وبين روحك. اكبر سر في الحصاله c'est pas la peine تروحي تشنعاها عند الناس، c'est pas la peine تقولي لراجلك وماماك وخوك واختك اني راح ندير. حابة تشاركي الفكرة شاركاها، بصح ماشي محتم تقولي راح نبدا. surtout بالنسبة للرجال، كاين رجال ما يتقبلش، كاين رجال كان يمد لك 1000 ولا 2000 يحبسها عليك. تفهمنا؟ نكونوا شوية حيليين. نتمنى الفيديو تاع اليوم يكون عجبكم، كان بسيط خفيف، تحدي انا عجبني ودرته certains moments كي كنت قاعدة في الدار. نتمنى الفيديو تاع اليوم يكون عجبكم، ما تنسونيش بالتعليقات الجميلة تاعكم، ونحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.